تبدأ أحداث الفيلم ويا بنية اسمها مانيل، واللي تكون رايحة ويا حبيبها جورج الرحلة، وجورج يكون صاحب شركة وغني فياخذها البيت الخاص اللي بالجزيرة على مود يقضون العطلة هناك. ومانيل تبدأ تسوي العشاء ويكونون اثنينهم سعيدين ومستمتعين بوقتهم لحد ما يصير الصبح. ولما تقعد مانيل من النوم تشوف ابن جورج موجود بالبيت، ولما تشوفه تتوتر لأن كشف علاقتهم السرية لأن ما حد يعرف بعلاقتهم، فتنزل على مود تقابله وتفهم السبب اللي خلاه يجي. ولما توصل جورج يقدم ابنه ديفيد المانيل، وجورج يقول لابنه انه مانيل مهندسة وبس تساعده، والجو هنا على مود يناقشون موضوع الهندسة مال البيت الجديد. لكن الحقيقة مانيل لا مهندسة ولا مساعدة، وإنما حبيبته السرية، وديفيد أصلا يعرف بهذا الشيء، فيقول له أن أمه ما تعرف بموضوع البيت الجديد. ولما تسمع مانيل كلام ديفيد تنزعج، وديفيد يقوم من المائدة ويدخل للبيت، وجورج اعتذر لمانيل لأن ما كان يعرف ابنه راح يجي. ولما تدخل مانيل للبيت تسمع ديفيد قاعد يحكي ويا شخص بالتليفون، فتاخذ التليفون الأرضي اللي متصل بالتليفونات البيت وتراقبه وتسمع كل كلامه. لكن فجأة تشوفه وراها ويقول لها انه لا تراقب خصوصية الناس، بينما مانيل تغادر بدون ما تقول اي كلمة وتطلع من البيت على مود تغير جو. ولما يصير الليل يقعد ديفيد ويتعشى وياهم، لكن من يروح ابوه للمطبخ ويبقون وحدهم يقول لها انه ابوه وعده بسيارة اذا ما يقول الامه عن مانيل. ومانيل تنزعج من كلامه وتقوم تفكر انه هي بس بديلة لجورج بسبب الكلام مال ديفيد، فتروح مانيل وتقول لجورج انه يطلب من ابنه المغادرة. لكن جورج يقول لها ما اقدر اطرد ابني، ويقول لها انه تتحمل لان ما راح يبقى هواي. ومانيل تروح للبحيرة على مود تبتعد عن ديفيد والكلام اللي دا يخليه براسها. لكن فجأة يجي ديفيد ويقعد بصفها، وتبقى مانيل متجاهلته وما تباوع عليه لحد ما ياخذ ديفيد دفتر الرسم ويبدي يرسم. فتطلب مانيل منه انه يشوف رسمه، ولما تشوفهم تنعجب برسمه وتبدي تحكي وياه، وتسأله مانيل عن السبب اللي خلاه يجي هنا، فيقول لها انه هو دائما يجي هنا بعد انتهاء المدرسة، ويقول لها مو ذنبي اذا انتم اختاريتوا المكان الخطأ. ومانيل تبدي تنعجب به وتروح وياه بالقارب البحيرة، وهناك تسأله اذا عنده حبيبة، لكن ديفيد يقول لها ما عندي. ومانيل تبدي تلعب وياه بالماء ويظلون يلعبون سوا لحد ما يجي الأب. ومانيل تطلب من ديفيد انه يدهن ظهرها بواقي شمس، بينما الأب ينصدم لأن مانيل كانت تريد ديفيد يغادر. ولما يصير الليل تبدي مانيل تمدح ديفيد قدام جورج، وجورج يسألها إذا بعدها تريد يغادر، لكن هي تقول له إنه ما عندها مانع إنه يبقى ديفيد بالبيت. ويحاول جورج يتقرب منها ويدخل علاقة وياها، لكن هي ترفض وتقول له إنه هي مريضة، وتروح للحمام وتاخذ وياها اختبار الحمل. وبعد فترة تكتشف إنه هي حامل من جورج. وباليوم الثاني يروح ديفيد لغرفتها ويحكي وياها لفترة من الوقت لحد ما تقول له إنه هي حامل من أبوه. فيقول لها ديفيد إنه أبوه ما راح يترك أمه حتى لو كانت مانيل حامل، وهي تسأله عن السبب، ويقول لها إنه نص أملاك أبوه باسم أمه، وإذا حاول يطلب الطلاق منها راح تاخذ كل أملاكه ويبقى بدون أي شيء. ومانيل من تسمع تتعصب وتنزعج لأن ما تريد تبقى بس حبيبة سرية. فيقول لها ديفيد إنه هي مو أول حبيبة سرية، لأن كانوا أكو قبلك غيرهم، وهم كان ياخذهم برحلة على مود يقضون العطلة سوا، وبالأخير ياخذ اللي يريده منهم ويعوفهم، ومصير مانيل مثل مصير اللي قبلها. ومانيل تتعصب وتطرده من الغرفة. وعلى مائدة الغداء تسأل مانيل جورج إذا يحبها لو بس يريد يستمتع وياها ويعوفها، وديفيد يحاول يغادر على مود يحجون براحة، لكن مانيل ما تقبل وتقول له ممنوع أحد يغادر المائدة، والأب يبقى ساكت. ومانيل ترجع تسأله إذا يحبها، وجورج ما يرد عليها، فتتأكد مانيل إنه كلام ديفيد صحيح، فتفتح موسيقى وتطلب من ديفيد انه يرقص وياها. وتقوم مانيل تغري ديفيد وتلزم اعضاء جسمه، وتخلي الاب متعصب من شدة الغياب، فياخذها ويسحبها للغرفة ويبدي يتعارك وياها ويطلب منها انه تبتعد عن ابنه. ولما مانيل ما تسمع الكلام يدخل بعلاقة وياها بالقوة ويروح ويطرد ديفيد من البيت. ومانيل تطلع وتحاول ترجعه لأن الدنيا ظلمة والوقت متأخر، لكن ما تلقاه لأن وقف سيارة بالطريق وركب بيها. فترجع مانيل وتطلب من جورج أن يرجع للبيت، وجورج يقول لها أنت اللي كنت تريديه غادر، ويطلب منها أنه تنساه ويعيشون حياتهم بسلام. لكن مانيل ما تسمع كلامه وتروح لديفيد وتلقاه قاعد وحده على البحر، وديفيد يقول لها ما أرجع لهذاك البيت بعد. فتقول له مانيل أنه هي هم ما تريد ترجع، وتاخذه وياها وتروح للفندق وتاخذ لهم غرفة هناك. ويتصل فجأة عليها جورج
ويطلب منها انه ترجع، بينما ديفيد يدخل الحمام ومانيل تبقى منتظرته لمدة ساعات، فتقوم تخاف وتسأله اذا هو بخير، ولما ما يرد عليها تدخل عليه للحمام وتشوفه قاعد بالبانيو ويبكي، ويقول لها ما كان قصدي اخرب علاقتك ويا ابويا، لكن مانيل تقول له انه ما يهتم وما يفكر بهيك مواضيع، فتاخذه ويروحون على مود يتمشون ويبدون يستمتعون بوقتهم ويرقصون بالشارع وتقوى علاقتهم أكثر، ولما يرجعون يتسابقون على من يوصل للغرفة، ولما يوصلون ينامون على الفراش ويدخلون بعلاقة. وباليوم الثاني تروح مانيل لبيت جورج، وجورج يفرح من يشوفها لأن رجعت، لكن مانيل تحضنه وتقول له اجيت على مود اخذ اغراضي، وتاخذ اغراضها وتركب السيارة وتعوف جورج وتروح على مود تعيش ويا ابنه ديفيد. وينتهي الفيلم هنا.